طعم خرافي. Oh my God. تعالوا نسوي أطيب دولمة عراقية على طريقتي. شايفين؟ جبتهم هيك صغار، احفرهم جولي لب الشجر، اخليه بالحشو. حشوة الدولمة راح أحتاج بس طماطة، بصل، فلفل حار، لب الشجر وثوم. شوي اخلي الرز المصري، ما اخلي الحبة طويلة. غسلت الرز، صراحة اخلي معجون طماطم، 7 بهارات، بصل مطحون، ثوم powder، ملح، لمندوزي، فلفل اسود، chili flakes، واخر شي الزيت. نخليهم يحبوا بعض، وهيك يكون منظر الحشوة ويانا. مثل ما شايفين هنا عندي جدريتين، هاي بلحمة الخروف، وهنا حطيت veal وياهم ثوم، غسلت ورق العنب وصفيته. فهنا خليت شوية معجون، ملح، شوية حامض ليمون، وحضيف المي. خلونا نقلب. صنع ايدي وحياة عيني قلبي. Let's try. شي فاخر على الآخر، والدولمة كلها على بعضها so good.